بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله مالجلا ولينا أسراب بنا راكونغا بنا دابنا وطاتوج بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى ربين أيانا إيدتني سنجي عيدكم سعيد أعاده الله علينا وعلى أمة الإسلام باليمن والبركة تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال بقى جرتن هندتي هردوفتو خينيا إيد برخاء إيد خيري إيد رزقي إيد إيمانا إيد نصري إيد تقمى إيد ولي قلتي إيد سر جيتشو بربانا أنا إيدتني سنجي دري إيدا دري دوا جرا دري إيدا دري دوا دا جرا درين إيدا دري دوا بفخانان سلفين إسيدا تلفمتي إيغا رمضان كل شن دبري مجلسني دري دوا درجوتا مقالة وجتودن درجوتا في شمرن مقالتي في إلى قامت إملالجس بكبوتا حواسا خموتم باللي دبلته أبوم مادن وان كان دريتنا قبني وان إرا قل ليسو برباچسو قل ليسني إلى أمت خيساو أشو الأواخر كان إلى أمت دم إسلاما نانو دري دوا أكا غاري تنو دكيتنا كان قبيسني أمتا مدركة كان فكاد ديكورا جدا في اللي فهمني ديكورا جماخن تولشني بفخنان ورا إيد صلاة ويا برو يا ربي فين ورا خنا إيجا جرني بقى ربي إيد النجاي دكينا ما بنا أجرتنتوني برو إن شاء الله جنما سالما بكتي أركان تو كننجر دكيتنا جيشول قابني نجينا إيجو دكي كل يساجرا نتلين جد متنامي والله وان فطريتي في وان إيدا وجه والقبطو واتيكو قرى اسمبوفنا قيان كونيغا كما بيتني أمورا باتي رمضانا هقات أمرو ربين كينيا سبحانه وتعالى واحدو خرانو قولي أكاتا إيدا تتأمرو وان إيدا تنان تأمرو سبحان الله سناس نو قولي واجباس نو قولي سنرى توكو إيدا زكاة الفطري دا سمالي أما سي إيدا صلاة إيداتي تكبير تادا وان كان ربين كينيا سبحانه وتعالى إيدتنا أن أكا صومنا نقول منو ربين كينيا نوتاسي سبحانه وتعالى فطرين يوفد أن سنرى والنجبان أما ومن إسلاما بروتي تيفتوك أبو زكاة الفطر جيتون زكاة الفطر جيتون زكاة خنا تكتا صومنا فرودا كنن جيتون فطر جيتون معنا سا صومنا الرا صدقاء صومنا الرا فرودا كنة جيتون حواسما قبا حواسما رمضان خينيا كجروت جل الرا إلى قبتي رمضان حواسما قبا تري وجنياتو وجرؤو والدبسو وجتاؤو وليقودو وانا كنا قبا جل الرا إلى قبت إلى درجة نبني تميرا فري لما وليقود تميرا وليقودي بشا وليقودي ولينفرو درجة سن قبا رمضان جل الراخاسي وقات أمور الرفنو زكاة الفطر يمكن وقات رفو حواسما ركو حواس خيس جرتو قوي بوداف نموت ركتا حواس خيس جرو قوي بوداف خراغولي مالي حكمان ربين كينيا سبحانه وتعالى خراغولي عبد الله بن عباس كنجا رضي الله عنه وأرضاه فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طعمة للسائم من اللغو طهرة للسائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين رب كن سبحانه وتعالى نبي زكاة فطري دا خراغو دي مالف صومنا خيستي وان توكو توكو خنوتي أرقم سيف قولوا ماذا توكو توكو صومنا خيستي في الني سن أكا نوسر ريسيتو خلماني مو نياتا مسكينة تيفجيشو طعمة للمساكين هواسم ما في أما مساكين توني أكا نياتا أرقتا قويا خنا خيس حتى نبي ما جلس أغنوهم من الطواف قويا خنا خيست
نياتا بربادة غند خيسة ديمور راجرة خنا درومسا فطري تخنا دا جاني خرر نخايا مال جاني وري غرين كتفسير قداني قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى جتون فطري بانا من تزكى نما فطري بافتي وذكر اسم ربه فصلى تكبير تاغودي إيد صلاته أكست فراتما وان ربي سبحانه وتعالى فطري نور قديف كناف حكم نسيدا مال حكم فطري دا فطري واجب ربي سبحانه وتعالى نورت قد اجتون واجب خنا فرد رسول الله جن صحابان وقاه من هندا فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر نوجان فردي قد نبي كان محمد صلى الله عليه وسلم زكاة فطري جان زكاة فطري خني فردين تو نمرت قدمت وان أجايبادو نمرت جتون معنان هوريرت أما زكان هورير قدما خون مالك الر قدما خون ميشر قدما خون بيل در قدما زكان فطري أكسيمي نمرت قدم شوف نما يرو أما قلقل خنا يو ربي فد أدون توني ودون سن ندرا نما دلت دقيقة مراسل اللي هاتو زكاة فطري دا خيسا قلا جيتشول خا إسلام أولين أكما سن جيتشول متى نمت جيتشول فطري تنكسي فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم سجودا وان يادمو هندر راو سجودا تمرة تاو قمدي تاو غربو تاو روزة تاو آنان غوغوغا تاو خنا بلا اللي دبري وان بيجتو نياتو بقولو يو تيز مشنغا يو تيز باينان نانون تو وان تفيدتو سجودا توكو توكو متى نما توكوتي زكاة فطري دا ربي سبحانه وتعالى نورتي تاسس جيتشول فردي جانين يرون سيدايو قباب سنة نمو زكاة فطري هما جرا درما إيدا جرا جيتشو في ملي زكاة فطري تنا خيستي وان قرتي زكاة وجو والقبطو درما إيدا تنا خيست دبنا في ملي مسجد هندر راو برسي فما جرا أمو نموني توكو توكو